البيت، كل بيت وليه أسراره. أنا اتولدت في البيت ده المفروض يكون بيتي. بس البيت ده مش بس للراحة، أنا عايز أعترف. ليكن نور. أنا سامعك بس مش شايفك، أنت مين؟ أنا سامعك وشايفك. أنت جاي ورايا حتى لغاية البيت؟ أنت تعرف إيه عن البيت ده؟ هجاوب عليك رغم إن مش من حقك تسألني. أنا أعرف عن البيت ده كل حاجة، حتى أسراره. أنت تعرف أسرار البيت ده؟ أنا متربي هنا لكن أنت ما تعرفنيش، فشيء طبيعي تشك في كلامي. طب اثبت كلامك وقولي الأسرار. رغم إنها أسرار بس هقولها لك، ولأني خادم البيت لازم أحكي عن الأسرار. معمودية، ويرون، تناول، مسحة مرضى، زواج، كهنوت، اعتراف. 7 أسرار كل سنة بيوصل للتاني. كان قدامك طريقين، يا تحافظ على الأسرار يا إما تكشفها. بس أنا كنت لوحدي، مجبر على طريق واحد ولازم أمشي للنهاية. البداية، المعمودية هي البداية، هي مفتاح كل الأسرار التانية. المعمودية هي أول بطن بيتولد منها الإنسان الجديد، وأول قبر يموت فيه الإنسان القديم، ويجي بعده سر الميرون، بيترشم فيه الإنسان 36 رشمة على كل مفاصل جسمه بزيت الميرون. وزيت الميرون هو أول عقد للحياة الأبدية بين الإنسان والمسيح. يا دوب كان عندي 40 يوم، جابوني عشان يعملوني. أنا ما طلبتش بس عملوني، يمكن مش بإرادتي بس النتيجة واحدة، بقيت مسيحي. ما كنتش عايز تبقى من البيت ده؟ كنت عايز، بس كان نفسي يكون لي حرية الاختيار. اصنعوا هذا لذكري. التناول جسد ودم ولمسة من روح الله، والدم هو الشيء الوحيد اللي يقدر يغير كل شيء. كان التناول بالنسبة لي عادة،
بتروح وتيجي، عادة عمرها ما رست على شط في حياتي. بس كنت بتناول. يعني زي ازازة الدم مليانة بالدم، بس عمرها ما هتدخل الملكوت. حتى لو كلامك سليم، روحي محكوم عليها بالإعدام. روحي غرقانة في المرض. المرض الأخطر مش في الجسد، في الروح. لو جسدك مريض هيتعبك على الأرض، لكن لو روحك مريضة هتتعب على الأرض اللي بعديها. ومسحة المرضى هي العلاج، مسحة المرضى هي الشفاء، والوقاية من المرض في الإنجيل. كنت بحس وقت الصلاة إنها تأدية واجب، ما كانش فيه أي إحساس. حتى الإنجيل رغم إنه قريب مني بس عمري ما قريته. كنت زي اللي ماشي في طريق معرفوش، بس حبيت شكل الطريق. بس انت ما تعرفش الطريق، ايه اللي يمشيك فيه؟ حسيت اني ممكن الاقي حد يكمل معايا الطريق. وعشان الطريق يكمل كان لازم يكون في حواء. الزواج هو أول سر بيشترك فيه آدم وحواء، هو السر اللي بيخلي الاتنين واحد، هو الإكليل، هو التاج اللي على راس الاتنين. لقيت اللي تمشي معايا الطريق، بس ما كناش واحد. وإكليل الورد اتحول إكليل شوك، ورجعت تاني أمشي الطريق بس لوحدي. ازاي ما فكرتش في حد يمشي معاك الطريق؟ انا تايه، معرفش الطريق، مش لاقي المرشد. المرشد هو الكاهن، هو المسيح اللي على الأرض. الكاهن هو تاج كل الأسرار، من غيره مفيش أسرار، وولاده هم الشعب والشمامسة. كنت شماس من بره، بس شماس عشان معايا تونيا، شماس في الطريق الغلط. ولما انت عارف ان الطريق غلط جيت هنا ليه؟ انا جيت لصاحب البيت عايز احكي له. كان جوايا أكتر من واحد، بس شخص واحد. كانت كل مرحلة جوايا مش سايبة التانية، كانت كل مرحلة بتسلم التانية. كانت كل مرحلة بتجري عشان تلحق دورها في الطريق. بس رغم اني كنت بلحق دوري كان الطريق غلط، وعشان كده جيت لصاحب البيت. عايز تقول له ايه؟ انا جيت عشان افكره بوعده اللي اداهولي زمان لما قال لي انه مش هيسيبني. بس هو عمره ما سابك، مع انك انت اللي سبته. بس انا ما سبتوش، ده انا كنت خادم.
انت كنت زي جرس البيت، تنبه الناس انها تدخل، بس انت عمرك ما دخلت. بس انا بدخل، والدليل اني جيت له البيت. انت ما جيتش بإرادتك، وهو عمره ما سابك. ولو مش مصدق كلامي راجع عمرك، ما كانش سايبك. كانت ايده على طول لمساك، انت اللي ما كنتش حاسس بلمسته، مع انه كان اقرب حد ليك. الدرجات دي هو قريب مني؟ اقرب مما تتصور، هو اقرب حد ليك. ولو مش مصدق كلامي راجع عمرك. لو كنت مسيحي من قلبي، ولو كنت بتناول عشان قلبي، ما كانش المرض وصل روحي، ما كانش الطريق ضاع مني، وكان زماني بقيت شماس من جوه. كان زماني جاي البيت بإرادتي، كان زمان البيت ده بقى بيتي. انا ندمان. وهو ده سر الاعتراف، هو ده السر اللي بيه ترجع ابن البيت ده. هو ده السر اللي بيه ترجع ابني. بالحقيقة يؤمن أؤمن قد أكمل أن هذا هو بالحقيقة أنا عايز أعترف.